السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في قصيدة مطلوبة من أحد أخويانا يقول: يا طير يلي لك جناحين والطير خذني معك يا مال راضي الوحيشة، إن كان عندك المعزة وتقديرتك بس تدفني من الريشة ماني بقابل منك بعض المعاذير، لا تقول جابر لي زماني وطيشة انهض جناحك يا خويا المسافير حتى تعيش الواقع اللي نعيشه، وإن كان ما تقدر فهذه المقادير أنا ترى تصبر على هالمعيشة. والقصيدة الثانية يقول: والله يا مثل خطايا على الناس، والله يا مثل خطاهم علي، لكن بجامل وبصبر ولا بأس من شان وفق بين هذه وذيه، والعاقل اللي يحسب العلم بقياس قدام ترميبه سهوم المنية وقت الشدائد يوم الأرياق يبقاس ما للخوي يكون وقفته خويه مهم أن هي على قطب الأفراس بالسيف ولا سلة البندقية نرجع اللي دونها حايل الياس وشهود هذه السنين القسية وبفتخر وأنا ذري شام خراس ربعه ليل العزة والنار حية ما لكم ذوق وبفتخر وأنا ذري شام خراس ربعه ليل العز والنار حية سطوة وهيبة محجاعة ونوماس الله خلقنا للمعادين أذيها وبفتخر وانا الذي شام خراس ربعه ليل العز والنار حية سطوة وهيبة محجاعة ونوماس الله خلقنا للمعادين أذيها إلا الخطأ ما نقبل هو الغطراء صبرا على المخطئ خطامة الخطية والقلب ينبض المشاعر والإحساس والشعر يفهم من جزيلة العطية شعر سوات الموج في بحر غطاس والبحر كم من الخلائق ضحية وانحت من الصخرة مثبت على ذات الساس طيب والقواعد قوية وسلامة. صاحب شاعرنا الشكر والتقدير لهذه المشاركات المميزة لشعراء ضيوفنا الكرام، ونكرر الترحيب بالجميع. حفلنا الكريم هذه شيلة للشاعر شاكر بن مضحي العكور، فليتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخير. يا ليلانا يا ليلا ليلا لا يا لا مرحبا بمحفل الطيب وزحول القروم لابت الطيب دايم تسوق جمالها لأن شمع محفل ذيل البقوم لأن شمع محفل ذيل البقوم ثاني أيام الفطر حفلة نعنالها يا هجوسي حضري يا هجوسي حضري لا بدا وقت النزوم وانصيت دار العزيزة حضن ورجالها ماذا خرتك للطرب ماذا خرتك للرخوم ذاخرك من صار رجال تشوق افعالها الوالد يربى على العوايد والسلوم مارد الجدان عز لكل اجيالها. مرحبا بالجميع حياكم الله واعذروني على سوء الوضع. أيها الجمع الكريم، يتواصل الشعر وهذه قصيدة للشاعر محمد بن سعيد بن تيق ذي الفيلم، فليتفضل مشكورا. قصيدة للشاعر صفر بن حمدان ذي الفيلم، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أرحب بالحضور جميعا الله يحييكم ومن العايدين. كل عام وشعبنا في خير، والسعودية وحاكمها في عيوننا الفرح تصوير فرحة بانت معالمها، نكثر التهليل والتكبير شكر نعمتنا المنعمها. يعجز لساني عن التعبير والمشاعر كيف أيمها، الذهب يفرق عن القصدير والكنوز أعرف مناجمها، شاعر وزني ما هو بصغير، انظم الأبيات واحكمها وعن لزومي معرفة التأخير، عز نفسي من عزايمها، عد من فوق التراب يسير وعد ما هبت نسايمها، أصدق التبريك والتقدير والحضور الله يسلمها، واعذروني وإن حصل تقصير مثل ما بداها نختمها. قصيدة أخرى. مال الشواعير عن مدح النشا ما عذر، ومدح المهبة الرسالة ما حملها بريد، وانا اللي اجيت بمدح بالقصايد بشر ماني مدور ورا مدح المطاليق فيه. ومن يمدح الناس لاجل المال خاب وخسر، كذاب والكذب حبله ما يودي بعيد، واللي تربى على الطارات من ذا الصغر ينقاد فيها القصيد بدون شرط وقيد. هذاك فيصل ولد خالد شبه الصقر، صقر اللي يهد من فوق المراجل يصيد، وليتفاخر هذاك بذاك عد فخر، في ساعة الليل ولا في النهار الشديد، من رؤوس قوم لهم هيبة ومجد وذكر، يشهد لهم ضلعن العامل وخضرة الجريد، أهل العروق الأصيلة والكرم والشعر، وأهل الشجاعة نهار الحرب علم وكيد. انشد عنه ذيل تعطيك المواقف خبر، وانشد بعدها وتلقى في المواقف جديد، ولا أنت يا طيب الكلمة بعيد النظر اسمك يشرف ربوعك كلها، والقصيد شرفتني بالإشادة والمرور العطر، صحيح علمك وأنا يا القرم من كستفيد راجي تعدد اخصارك، يمكن آخذ شهر يكفيك يدك محيسن وأنت نعم الحديد. سلام.